ساشا انا شايف حلوانات، يا ساشا. حسوره. معلش استحمل مستر حزلقوم، هو استخرج الطلقه خلاص وهيبدا في التقفيل. حياة ابوك يا ساشا تجيب لي الواد ده يشفي الكلاب ويضرك يا بعيد، يلاقي تشقى بتلقى. بقول لك ايه، تجيب لي الواد ده وتضربه طلقه في التيتي، عارف؟ تضربه طلقتين، واحده يمين واحده شمال. المعلومات اللي عندي بتقول ان اللي عمل كده واد بيشتغل عند صاروف اغلو واسمه مهند. تجيبوا لي فشكاره وتموتوا قدامي. هذا الشخص خصوصا حرام ان احنا نموته. وحياة امك يا ساشا حبك التوب دلوقتي عايز تخش الجنه في الراجل الوحيد اللي قلت لك اقتله. مستر حزلقوم افهمني، حرام نقتله لان هو الشخص الوحيد الذي يستطيع ان يوصلنا لصاروف اغلو. هذا الولد ليس له اصل ويتقرب من صاروف اغلو من اجل ابنته. يعني واد واطي؟ نعم، وطيانه هذا ميزه بالنسبه لنا. ازاي بقى يا ابو العريف؟ يا عم هو بيعمل ايه؟ هو بيسقط موتور ولا بيعمل ايه؟ ايه اللي بيتش ده؟ هو حاطط بيض اكسجين؟ لا هو حط 3 خمسات بس. هذا الولد لا يهمه غير مصلحته. إذا استطعنا أن نشتريه بالمال سوف يوصلنا لصاروف أغلو، بعد ذلك نأخذ مصلحتنا ونقتله. ماشي بس قبل ما نقتله عايز اديله طلقتين ورا في المقعدة وصوروا فيديوهات وشيروا على الفيس. حاضر. بقول لك ايه يا ساشا؟ نعم. هو الراجل ده بيفهم عربي الدكتور ده؟ ولا تركي. طب كلمة كده في سرك. قول. عدم لا مؤاخذة، الراجل ده كده يعتبر الوحيد اللي شاف بعد المرحومة أمي الله يرحمها، والحاجات دي عندنا في مصر طب ما ينفعش، فعشان خاطر يعني يقول له ايه الحكاية تفضل السر ما بيناتنا، يعني يحتفظ بالسر ده لحد ما يموت. حسنا، لا تقلق مستر حزلقوم، اعتبر ان سرك بقى في بير. قتلته ولا لا؟ مش عارف الف اشوف. قتلته؟ نعم قتلته. خرب بيتك يا ساشا، ده انت الكفره بالنسبه لك ملايكه، ده انت هتموت موتة زباله. ساشا. نعم. هو قفل الجرح قبل ما تقتله؟ في الحقيقه ما قفلش الجرح، بس انا اللي هقفل لك الجرح. قفل على صباعك عشه، قفل على صباعك باب عشه. تحمل حزلقوم، هنقفل الجرح. ازيك يا مهند؟ أنت لا تعرفني. أنا ساشا، مساعد السيد حزلقوم. أولاً أنا آسف على الرصاصة اللي في كتفك دي. ثانياً أنا من أطلقها. وجاي ليه؟ عشان اتنشن صح؟ لا تقلق، أنا لا أريد أن أقتلك. لو كنت عايز أقتلك كان زمانك ميت بالفعل. أمال جاي عشان تطمن على صحتي؟ احنا جايين نقول كلمتين وبعد ذلك افعل ما شئت. نحن نعرف عنك كل شيء. نعرف ان انت اصلك مصري، ونعرف موضوع فقدان الذاكرة، وكذلك نعرف انك تعمل الحارس الشخصي لصاروف بيك اغلو، وان انت بتحب بنته وتريد ان تتزوجها، أليس كذلك؟ بسم الله ما شاء الله، ده انتوا واصلين على كده. طيب بما انكم واصلين، يعني كان عندي مشكلة في المرور، كنت عاوز اطلع رخصة دولية بس معيش ورق. عجبا لكم ايها المصريون، تقولون افيهات في عز الجد. موضوع الرخصة الدولية ده صعب جدا هنا. لا يا شيخ والله رخمة جدا، يعني عارف مرور فيصل اصعب منه. للدرجة دي؟ والله. طبيعي ما فيش مثلا امين شرطة معرفة ولا حاجة؟ تعرف امين شرطة كويس قوي بس قتلته برضه. مين اللي بيصرف على عياله دلوقتي؟ والله ما اعرف مين اللي بيصرف على عياله. بس ده مش موضوعنا. نحن لا يهمنا ماذا كنت او ماذا تفعل،
احنا اللي يهمنا ماذا ستفعل. ماذا تقصد يا رجل انت؟ احنا لنا طار عند صروف أغلو، ونريد منك أن تسلمنا صروف أغلو. طب وإذا قلت لا هتقتلوني؟ طبعا هنقتلك، ولكن لماذا ترفض؟ انت كل اللي بينك وبينه ان انت عايز تتجوز بنته، وكده كده لما يموت سوف تتزوجها، ومن الممكن ان تورثه، ده غير القرشين اللي هتعكمهم لما تسلم لنا صاروف أغلو. ايوه بس الراجل اللي انتوا عايزيني اقتله ده يبقى ابو البنت اللي انا بحبها. أليس هذا أفضل من أن تقتل البنت التي تحبها؟ ماذا قلت؟ معانا ولا علينا؟ دعني افكر، امهلني بعض الوقت. خسارة خسارة، كان نفسي ترفض. ليه؟ كده مش هلاقي حد اقتله الليلة دي. الواد فلاديمير ابن عمي كان خرم لي العجلة واحنا صغيرين وقطع الجنزير. لا ده يستاهل اجراله. هو ابن موت اصلا، دي ليلته. عموما خد وقتك في التفكير، ولما توصل لقرار يبقى ابلغك. لا ما تقوليش. ايه الرخامه دي يا عم انت؟ لان انا هعرف قبل ما تيجي تقول لي. السلام عليكم ايها المصريون. كانه واعر قوي الواد ده. طب ما ده كويس يا معلم. كويس ايه؟ انت مخبل يا بنت. هو ايه اللي كويس؟ ان احنا نوصلهم ببابا وهم يتصرفوا معاه بقى. بقول لك هيموتوه. عاوزين نوصلهم ليه عشان يموتوه؟ طب واحنا مالنا يا معلم؟ احنا نوصلهم ببعض وهم احرار، يقتلوه يقتلهم. كل ده عشان متخانقه معاه؟ لا حول ولا قوه الا بالله. انا ما كنتش خابر انك سودة قوي من جوا كده. ايه السواد ده يا بنت؟ لا مؤاخذه يعني اسالك سؤال محرج شوي. يعني دلوقتي لو انا اتخانقت معاكي وزعلتك وجيت معدي الشارع وجيه موتوسيكل جا احمر كان يخبطني، هتسيبيه يخبطني ولا تقولي لي حاسب؟ لا طبعا يا حبيبي هقول لك حاسب موتوسيكل. طب الحمد لله. عشان انا يا روحي لو زعلانه منك مش هرضى باقل من اتوبيس يفرمك. يا رب ما يجيبش خناق ولا حاجه. طب المهم انت هتعمل ايه دلوقتي؟ ما خبرش، بس الحاجه الوحيده اللي انا متوكد اني هعملها اني ما اسلموش ليهم. دي حركه خسيسه واطيه، مش انا اللي اعبيها له من ظهره. طب ما كده هيبقى في خطر عليا وعليك. ما انا خابر عشان كده مفيش غير حل واحد، وما اعرفش اذا كنت هتوافقيني عليه ولا لا. هو ايه بقى الحل ده؟ نهربوا ونبعدوا من ابوكي وشغل الشمال والشاشه ورجلته والواد اللي اسمه برتقالي ده حزنبولي كل الناس دي. يس، دي فكره هايله. فحت، انا كده كده بحب الهرب، بس هنهرب نروح فين؟